السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بجميع التلاميذ والتلميذات والأمهات. كما وعدتكم اليوم قلت لكم ندير لكم تحضير لفرض اللغة الفرنسية. التلاميذ اللي قالوا لي على ما نفهموش الأسئلة، وبعض الأمهات طلبوا مني نفهمهم الأسئلة. عندي فهم الأسئلة التي تطرح غالبا. أول حاجة عندنا كالي لو تيب دو تكست، نمط النص. اون تخوازيام اني راح نبقاو ندورو دايما يا الولاد نقولوا تكست ناراتيف، نص سردي. دايما في لو بروميي تريمستر، دوزيام تريمستر، تخوازيام تريمستر، لو تكست ناراتيف. عندي حاجة أخرى، إذا حطوا لي لو شوا سي ان تكست ناراتيف ان ريسي ريال ou bien un récit imaginaire. toujours عندنا لو ريسي ريال الحقيقي، يعني السرد الحقيقي، قصة حقيقية. عندنا ثاني سؤال، le genre de cet article، نوع المقال، لأنه النص تاعي عبارة عن مقال صحفي. une brève ou bien un fait divers, un conte. حنا في la première séquence قرينا la brève اللي هي الموجز. عندنا la brève تكون عندي فقرة واحدة بدون عنوان، مختصرة. le fait divers راهو يجي فيه عنوان وتجي فيه شابو يعني تمهيد، ومن بعد باش يجي عندي le corps de fait divers ويجي طويل. دوك ندير لكم مثال وتفهموا مليح. troisième question، où peut-on trouver ce genre de texte؟ يعني وين نقدروا نلقاو هذا النوع؟ أين يمكن أن نجد هذا النوع من النصوص؟ دائما عندي dans un journal، يعني هذا لا brève ou bien le fait divers راح نلقاهم dans un journal toujours، دائما في الجريدة. عندي la quatrième question، relève du texte deux mots appartenant au champ lexical de par exemple l'accident. استخرج كلمات تدل على. هنا كيقول لي شون لكسيكال معناتها الكلمات التي تدل على، مثلا هنا استخرج الكلمات التي تدل على حادث. فوالا حادث. نقلب الصفحة. عندي هنا cinquième question، conjugue le verbe au passé composé. هذا مفهوم، يعني تصريف الأفعال، صرف الفعل بين قوسين au passé composé. عندي la sixième question، écrit correctement le participe passé. يعني البارتيسيب باسي تاعي نكتبو بشكل صحيح، يمدهولي ماهوش مصرف وانا نكتب له بارتيسيب باسي صحيح. دونك هنا على حساب لي زوكسيليير être ou bien avoir. درت لكم لي فيديو على لوكسيليير être et le participe passé employé avec l'auxiliaire avoir. قلنا كيعود مع لوكسيليير être نشوفوا السوجي كيكون السوجي تاعي فيمينا، participe passé e de féminin كيكون pluriel s de pluriel. كيعود l'auxiliaire avoir، le participe passé تاعي يقعد invariable، ما نزيد له لا e لا s. septième question عندي que relate ou bien que raconte. منه كي يقول لي relate ولا يقول لي raconte نفس الحاجة، ماشي كيبدل لي السؤال انتيه. معناتها ماذا يحكي هذا النص؟ على وراه يحكي هذا اللعب غير تاعي ولا الفي ديفير. امي في كي نلقاه يحكي على دروغ، لو فول، لو كيدنابينغ، هذو الحوايج تاع المخالفة للقانون نقولوا سي ان ميفي. نلقاه يحكي على اكسيدون، اكسيدون دو روت، كراش دافيون، باغ اكزومبل شوت دان ماسون، سقوط مثلا عامل بناء. هادو لي زاكسيدون. انسوليت حادث نادر، قلنا عليه نوادر، شيء نادر، مثلا شوت دو نيج ا بشار، تساقط ثلوج في ولاية بشار باغ اكزومبل. كاتاستروف ناتورال، لي كاتاستروف ناتورال معروفين، الكوارث الطبيعية، لو سيزم، تسونامي، انونداسيون، فيضانات، هادو كامل. دونك عندي لا كيسيون اللي نسيتها هي اللي تجي في الاول، معليش ميهمش الترتيب. عندنا كي complète le tableau à partir du texte. bien sûr نقرا النص تاعي ونجاوب منه. كي عندي من الاشخاص اللي راهم في هذا الحال، في هذا لو في ديفير ou bien la brève. ماذا عندي كوا. دونك سو تكست il parle de quoi، على واش صرا هنايا، على ورانا نحكيو. باغ اكزومبل لعاد اكسيدون، شو هاد الاكسيدون بعد لعاد ميفي، وشو هاد لو ميفي. باغ اكزومبل ان فول، سرقه. باغ اكزومبل اغريسيون، اعتداء. لازمني نقول بالضبط واش صرا. عندي او لا بلاس، لو ليو، مكان الحادث. كون الزمن تاع الحادث. كومون باردون، هنا عندي لي كونسيكونس نتائج الحادث. هنا نتائج الحادث او نتائج لو ميفي او بيان لا كاتاستروف ناتورال، دائما يكونوا عندي باغ اكزومبل دي بليسي، دي مور، هادو النتائج. عندي لا برودكسيون ايكريت. هنا فوالا لا برودكسيون ايكريت راح تكون كيما هك، يعطيكم ان طابلو، ان غري. À partir de cette grille, vous allez écrire une brève. Voilà, à partir des infos données dans cette grille, rédige une brève de 4 ou 5 lignes. عندي qui, quoi, où, quand, comment. هذه من بعد راح نرجعوا ليها، راح نكتبوا بها une brève. Normalement les questions هنايا راهم clair.
دونك دوكا راح نابليكيو على لو سوجي اللي راني جبته لكم حطيته لكم في لاباج. فوالا عندي فوالا مون سوجي، سي ان سوجي فاسيل. دونك جو كومونس باغ كوا. دائما الولاد كي نحب نحل سوجي واش ندير؟ اول حاجه لازمني نقرا لو تكست تاعي، وكي نقرا لو تكست تاعي لازم نهز معايا ان كريون. دونك على بالي بلي راح عندي الفي ديفير ولا لا بغاف، يعني راح نبدا نحوس على كي كوا او كون كومون لي كونسيكونس، نحوس على الشخصيه الاشخاص، نحوس على الحادث واش صرا، نحوس على الزمن والمكان قبل ما نروح للطابلو، قبل ما نهبط هنا نلقاهم هنا نسطر عليهم باش كي نوصل هنا ديجا عندي لانفورماسيون نعاود من بعد غير نملا، ما نبقاش نخلط. دونك هنا لازم تكون الطريقه تاعي مرتبه في الحل السوجي تاعي. علاه نفهم النص هنا ونسوليني على الحوايج المهمين منها على بالي بلي راح يسقسيني عليهم. اول حاجه لا دوزيام دي شوز عندي هنا كومبريونسيون دو ليكري، يعني فهم النص، يعني لو كان ما نفهمش النص ما راحش نجاوب هنا. بسم الله نبداو. عندنا 21 morts et 30 blessés dans un accident mortel à Tiert. دونك هنا ديجا عندي دون لو تيتر راني لقيت لي ريبونس. عندي هنا تيرت ا تيرت، عندي هنايا لو